مثلا لو انت عايزني اشيل الحيطه دي مفيش مشكله، بس ليه ما قلتليش من بدري عشان يبقى عندي وقت؟ ايوه اصل انا هركب الاضاءه بتاعتي فين يعني. طيب عامه انا هروح اقول للمنفذين ونشتغل عليها مفيش مشكله. طب والنجم هنعمل فيه ايه؟ عن تصوير تاني؟ والله هروح اشتغل معاهم دلوقتي ما تقلقش. لا استني خلاص انا هتصرف، بس دي ما تتكررش تاني. ها طيب بجد ثانك يو سو ماتش. بس انا كده ليه عندك واحده؟ استاذنا الاستاذ بيدور عليك. استاذ مين؟ المخرج عايزك عشان المشهد الجاي. بيشوفي بقى ترديها ازاي. ها هو عاوز ايه ده؟ مفيش، هو كان عايزني افتح فتحه في الحيطه بس عشان يحط الاضاءه بس. خلاص انا هتصرف. ولما يعوز يطلب حاجه زي كده يطلبها منك ولا يطلبها مني؟ ده بيستهبل. مش هو ده شغلي يعني؟ عادي ان هو يطلب مني ده واعمله صح؟ انت مش فاهمه حاجه يا نادين. انا اروح هزقه بالذوق عشان الاستعباط ده مش عليك انت. ثانيه احنا في اللوكيشن وانا مش عايزاك تتخانق بليز عشان خاطري. ممكن مش هينفع اروش عليك في اللوكيشن وكل اللوكيشن عارف ان انا وانت في بينا حاجه يا نادين. طيب هات بنفسك، هو ما عملش اي حاجه. وبعدين سيبك بقى منه دلوقتي، يعني انا عايزه اعرف ايه حوار الهديه بتاع امبارح ده. هديه احلى ولا العصبيه؟ لا طبعا الهديه عشان مش عايزه اشوف ده تاني. عجبتك؟ اه حلوه قوي. بس ممكن بليز نبطل موضوع الهدايا ده شويه عشان زاد ولا مش ايه؟ مش بعرف يعني، بحس لما بلاقي حاجه حلوه ببقى عايزه اجيبها لك، مش بحس بنفسي. لا لازم نبطل موضوع الهدايا ده ونركز شويه في الشغل. ولا انت شايف ايه يعني؟ هزقه. طيب ماشي. انا قعدت اتوهه، ما قلتلوش انا مرتبطه ولا سنجل. خرب بيتك، ده انت بكحه بجاحه. بكحه ايه؟ هي جاموسه ليه؟ هو في ايه؟ بقول لك اظبطي نفسك. لا والله العظيم انت ثاني تطول بجد، ما بهزرش. طب معلش ممكن اسال سؤال؟ هو انت كدبتي ليه اصلا بقى؟ لا نقول لو سمحتي انا خبيت، انا ما كدبتش. قولي لها حاجه يا جايده. اقول لها؟ تقول لها ايه؟ يوه بقول لك يا بنتي جميله والله العظيم اهدي واسمعي مني. المواقف اللي زي دي ما ينفعش فيها الكذب خالص. لازم اسمعي اللي بقوله لك. لازم تقولي الصراحه. لا قدر الله وعرف من بره اي حاجه هيبقى شكلك قدامنا يعني مش هنعرفك تاني. فيا بنت الناس مش عايزه معتز اقطعي معاه وما تقرفيناش معاكي ولا ايه؟ ايه مش عارف. صح. طب انا عندي سؤال بس والله العظيم بجد بقى ما بهزرش. قولي. يعني هو في حد كده ممكن مشاعره تتغير من ناحيه حد بسرعه؟ والله يا جماعه انا شايفه ان البنات المسهوكه اللي شبهك دول بنت. انت هقوم اجيبك من شعرك. والله اقسم بالله اكتر واحده مسهوكه شفتها في حياتي. انت اتكلمتي بيبقى جواهم كده شويه مشاعر وشويه حب وشويه حركات شبهكوا كده وما بيقولوهاش ولا ايه يا عسل؟ اختي جميله. لا على فكره وانا مش جوايا مشاعر لاي حد. خلاص اسكتي بقى يا ايش. عيني فايده. اسكتي بقى. لا في حاجه مش مفهومه هنا انا عايزه افهم. في ايه بقى؟ طب يا جماعه نور ومروان اتكلموا مع بعض النهارده. كدابه. ما تكلميش معاه. انت بتخافي علينا يا نور؟ يا بنتي ثانيه واحده. انت بتخافي علينا يا نور؟ يا جماعه ده كلام عادي على فكره. لو في حاجه هقول لكم. لا كده بقى يبقى في نونه. في نونه. بقول لكم انا ماشيه. انتوا ايه الرسمه بس؟ انا هنهزر بطريقه بس أمل. بقى اوعي هتيجي معايا ولا لا؟ لا طير انت. خلاص انا هفكر. باي باي. فكره مش عارفه. انا بقى فاهمه قوي.